السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصدقائي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبصحة جيدة. انا جاية النهاردة في ريفيو انتوا طلبتوه كتير عن الاكس 10. انا طبعا كنت عملت لكم فيديو عن الاكس 5 وطبعا هو هتقولوا لي في فرق بين الاكس 5 والاكس 10. فعلا في فروقات كتيرة. طبعا اللي اتفرج على الفيديو هيبقى عارف، واللي ما اتفرجش انا برضو هقوله ايه الفرق بين الاتنين. طبعا كل ما الامكانيات تزيد طبعا عشان نبقى فاهمين، كل ما السعر بيزيد، كل ما المجهود يزيد، كل ما الامكانيات بتاعتها وقوة التنظيف والحاجات اللي هي بتعملها اكتر. فهبدأ بس الاول اشرح لكم المكنسة هي ايه قدامكم وعبارة عن ايه وجسمها من ايه، وبعد كده نبقى نتكلم على الفرق. زي ما انتوا شايفين ده الغطا بتاعها، ده بيتشال كده اهو من فوق. الغطا ده فيه الحاجات بتاعتها اللي هي بننضف بيها. دي السلكة الألمونيا زي ما انتوا شايفين، دي بننضف بيها البوتاجازات، ننضف بيها اي زيوت، ننضف بيها اي فواصل سيراميك، ننضف بيها اي فواصل بورسلين، لو حاجة لازقة، لو حاجة في الحمامات، يعني اللي هي الاوساخ الشديدة جدا. دي السلك بتاعها ألمونيا، لكن السلك بتاع الاكس 5 نحاس. اللي انا عرفته ان الألمونيا بتنضف اكتر من النحاس. ليه؟ انا مش عارفة بصراحة، بس دي كان اول فرق انا حبيت اقول لكم عليه. تاني قطعة عندي الفرشة الناعمة اهي الناحية التانية زي ما انتوا شايفينها. الفرشة الناعمة دي طبعا انا بعمل بيها اركان اللي هي زي اللهم صل على النبي، الفصوص اللي هي الاستراس اللي محطوطة في الانتريه او محطوطة في الكابوتينيه بتاع الصالون. انا بمسح الفصولات اللي هي الصغيرة دي بالفرشة دي. هي فرشة عاملة زي فرشة الهدوم، ناعمة كده زي ما انتوا شايفينها. وبرضو الاكس 5 فيها واحدة زيها. والحاجة التالتة اهي قدامكم الصغيرة دي، عبارة برضو عن اي حاجة بقى ضيقة جدا فيها فصولات انت مش عارفة توصلي لها، يعني جنب حاجة، تحت تلاجة، في زاوية اهو زي ما انتوا شايفين. الثقب بتاعها صغنن قوي زي الابرة كده، يعني لو مشيتي على الفواصل بتاعت لحام السيراميك بتخليها زي الفل. طبعا هتقولوا لي في واحدة تانية زيها في الاكس 5 او في زيها في الاكس 5، بس هنا في الاكس 10 السخونية والبخار بيطلعوا اكتر فبتنضف اكتر وبتنضف اسرع. ده الفرق بينهم. وادي الصباع التاني ده انا هوريكم بيتركب ازاي. هبقى اركبه لكم اهو معاكم واكمل لكم واحنا مع بعض. بصوا يا حبايبي، دي طبعا العصاية بتاعتها زي ما انتوا شايفينها بالطول ده، والقطعة دي بتيجي تركب هي حوالي نص متر العصاية زي ما احنا شايفينها كده اهو. لكن دي القطعة اللي احنا بنوصل بيها. عايزة تشتغلي بيها كده اللي هو ثقب صغير، بدل ما تحطي الحرف ده، نفس النظام ان هي الثقب بتاعها زي ما انتوا شايفينه كده صغنن. عايزة بقى تركبي القطعة الطويلة دي، بنركبها كده ونلفها اللي هو كده انها اتركبت، علشان نبدأ نركب فيها الفرش بتاعتنا زي ما احنا شايفينها كده. كل حاجة ليها ضغطة احكام كده. اول ما تسمعي الطبقة دي يعني معناها ان انا ركبتها. خلاص يا حبايبي، فدي بتبقى قطعة، وادي منها يعني حوالي متر ونص. ليه العصيان بتاعتها كتيرة كده؟ عشان لو عملتي اهو، بصوا هي بتركب ازاي زي ما احنا شايفين كده، عبارة عن عاشق ومعشوق. بتضغطي على الزرار ده وتزقيها، خلاص كده اتركبت. وادي القطعة الثالثة، وطبعا دي الرابعة اهو. انا بقى هقف لكم بيها عشان اوريكم هيبقى طولها قد ايه اهو، زي ما انتوا شايفين كده، عشان لو انا بعمل ستاير، لو بعمل حيطان، لو بعمل حمام. يا رب كده يكون الطول اهو واصل. انا هسيبه لكم
على الارض، تشوفوا هي طوله قد ايه. يعني ممكن يجيب حيطان لو انتي لازقه حاجه في الحيطان من فوق، لو قطع خشبيه، لو قطع سيراميك في العالي. انا عامله عندي عمود بالسيراميك طويل، فده طبعا بيريحني. هبقى اوريهولكوا في الصالون اهو. زي ما انتوا شايفينه ده. طبعا بصوا انا بنزل بيه على الفواصل بتاعته، اللي هي السداسيات دي، بينضفها لي ويلمعها لي وبتبقى زي الفل. فقد ايه بقى العصايه دي بتريحني كتير. وبرضو عندي بين السفرة عندي 2 زي ما انتوا شايفينها. يعني ليها استخدامات كتيرة زي ما انتوا شايفين. هحط بقى كل حاجة مكانها هنا، وهبدأ بقى ان انا اعمل لكم، املى لكم المية. بصوا هفتح لكم بقى مكان المية. قد ايه بقى المكان ده بيحافظ لي على الحاجة بدل ما تضيع ولا الكلام ده كله. بصوا هي بتتفتح كده ضغط، وبعدين اعمل. شايفين ده صوت المية؟ طبعا من التنبيهات استحالة ان انت تفتحي المية وهي سخنة، الله لا يقدر يعني درجة حرارة عالية. بصوا من جوه دوت حديد ازاي، نحاس زي ما انتوا شايفينه. فهنا احنا بنحط القمع ده اهو كده زي ما احنا شايفين، وهنملى المية. احنا طبعا بنملى المية من هنا والكلام ده كله. انا ما بحطش في دي معطرات. ليه؟ لان من جوه انا مش هشوفها شكلها ايه، ولا تعمل لي ثقب في يعتبر القربة بتاعتها. فما بحطش فيها معطرات، انا بحط مية بس. لكن بصراحة في اكس 5 شوفوا فيه فروقات، كل حاجة ليها مميزاتها وعيوبها. علشان الباغة بتبقى قدامي، انا بحط فيها ساعات كومفورت، وساعات بحط فيها معطر، بحيث ان البخار لما بيطلع بيخليلي المنظر كويس قدامي. طب انا هوريكم بقى منظر مش كويس، بس قد ايه هتحبوا المنظر ده يعني، وهتقولوا احنا عايزين نجيبها عشان كده. انا كل شوية اقول لكم هي هتنفع عشان الحيوانات والكلام ده كله. فبصوا المنظر ده بقى، عفوا بصوا هي لما الشعر والاتربه قد ايه. طبعا هي جاي معاها الشوكه دي اهي زي ما انتوا شايفينها. برضو الشوكه دي عشان تطلع لي الوبر والشعر اللي جه في الفرشه دي. ماشي. وعندي بقيه الحاجه عندي دي اللي انا عملت لكم بيها الستاير، وبعمل بيها الانتريه، وبعمل بيها برضو ساعات السجاد لما اكون عايزه المعه بس وانا منضفاه. وعندي الجزء التاني بتاعها اللي بيركب فيها، اللي بنضف بيها الازاز والشبابيك والمرايات، اللي هي البلاستيكه اللي انتوا شايفينها دي، بتسحب الميه وانا بنضف الازاز. وعندي الحاجه التالتة دي، لا تالتة ايه يعني، اكتر بقى من 20 قطعه يعني. ودي اللي انا بثبت عليها لما باجي اكوي ستاير، اكوي اي حاجات خفيفة من الكلام ده كله. وعندي بقى الايد بتاعتها زي ما انتوا شايفينها كده. انا هوريها لكم بتركب ازاي ومنين يعني. ماشي يا حبايبي. هو طبعا عاملة زي المسدس زي ما احنا شايفينها. طيب ايه مميزاتها؟ مميزاتها ان انا اللي بشغلها وقت ما انا عايزه اشغلها. طب لو سبتها ممكن حد من الاطفال يلعب بيها؟ لا، لان لو عملت الضغط الاصفر ده خلاص كده ما يقدرش حد من الاطفال يلعب بيها يعني. فبتك على الزرار الاصفر ده فما ينزليش ميه. لكن لو فتحت الزرار الاصفر ده اقدر اضغط عليها وانزل الميه. انا طبعا دلوقتي هشغلها لكم وهتشوفوا قوه دفعها قد ايه، وهتشوفوا قوه بخارها قد ايه، مع ان انتوا شفتوه في الستاير. وعندي القطعه دي برضه، عندي القطعه دي لو انتي عايزه تحطيها اللهم صل على النبي، تحطيها في الجزء ده كده
على الاتجاه دوت. زي ما انتوا شايفين هنا الثقب صغير لكن هنا الثقب كبير. لما بدخلها واسيبها كده بتديني قوة دفع من فوق وقوة دفع من تحت. يعني لو عايزة اعمل شباك من قدام من ورا، لو عايزة اعمل اللي هو السلك بتاع اللهم صل على النبي الحمالات بتاعه البوتاجاز، فبيديني من الجنب ومن فوق او من اليمين ومن الشمال، يعني من فوق ومن تحت ويمين وشمال حسب ما انتي بتنضفي الحاجه هو هينضفها. وبعد ما تخلصي طبعا بتشيليها بالمنظر دي. طيب هبدأ بقى اقولك على التركيب. طبعا هي بصي من هنا ليها قفله، القفله ديت هي علشان ما يخش لهاش اتربه وتسد، مش هتعرفي تنضفيها. وده الخرطوم احنا بنركبه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انت شايفاه بندوس على الاتنين الصوت دول الزراير وندخلها بالمنظر ده. طيب نبدأ بقى نقفلها واوريكم اهو. انا بقفلها كده خلاص كده اتقفلت، بس لازم اضغط كده زي القربة بتاعة العربية عشان الله لا يقدر البخار. طبعا برضو من مميزاتها ان السلك بتاعها اكتر من 5 متر، لكن التانية عبارة عن 1.5 متر السلك بتاعها. فدي ممكن احطها في الريسبشن واعمله كله من غير ما اشيلها خالص. لكن التانية كنت يا اما بحط مشترك في الاكس 5 يا اما كنت بنقل الفيشة كل شوية. طبعا القربة دي اهو طبعا كده تشغيل، ولو قفلت الزرار الاسود ده كده زي ما انتوا شايفينه يبقى انا كده وقفت التشغيل. انا هفتحها، وطبعا اول ما هتسخن المية هيديني اللون الاخضر ده ان ينور قدامكم هوريه لكم. طيب الزرار ده ايه بقى؟ الزرار ده درجات الحرارة. طبعا هتقولوا لي لو درجة الحرارة واطية مش هتطلع بخار. لا طبعا سواء واطية سواء عالية بتطلع بخار، لكن بتبقى كثافة الشدية بتاعته اكتر. يعني لما باجي اكوي ولا لما باجي اعمل حاجات اللي هي مستحقة بخار جامد انا بعليها، ولو حاجة محتاجة بخار واطي انا ما بعليهاش، بسيبها على الواطي زي ما انتوا شايفين. وطبعا الايد بتاعتها سهلة اهي ان انا ارفعها واوديها في اي مكان. طيب هنقول القربة دي فيها قد ايه؟ انا معرفش بصراحة هي قد ايه، ولا مكتوب فيها كام رتل مية. ماشي. انا مجرد ان انا بلقاها بتتملي قبل القمع كده بشوية فبقفل علشان ضغط المية يعني. انما التانية بتاخد 250 ملي اللي هو الكوباية الصغننة، علشان املاها بس مية. طبعا كل شوية المية بتخلص، دي ما بتخلص. يعني انا عملت بيها ال5 ستاير قدامكم اللي هي بتاعت الصالون وبتاعت الانتريه ال4 جنيه، 2 صالون و2 انتريه والواحدة بتاعت الطرقة، عملتهم كلهم بيها. وكان فيها تاني مية عملت بيها السجاجيد بعد ما نزلت من الستاير. فقد ايه هي بخارها بيبقى قوي، وقد ايه بيبقى شديد. طيب اوريكم بقى الفوط بتاعتها اهي زي ما انتوا شايفين. انا عندي دي اهو، عندي دي اللي بركبها في الفرشة بتاعت البلاط، علشان لو انا بنشف بيها بلاط مش بدعك بلاط. يعني لو عايزة كنس سجاجيد بخليها الفرشة بس، لو عايزة امسح بحط الفوطة دي اول فوطة. تاني فوطة ديت بتاعت الازاز. لما بننشف الازاز بركبها في القطعة اللي تحت وبعدين اركب عليها القطعة اللي بتشفط المية فبتنشف لي المية. وعندي القطعة دي انا لسه ما غسلتهاش اهو، اللي كنت عاملة معاكم بيها الستاير اللي انا بعمل بيها الانتريه والصالون والمراتب والحاجات اللي هي بالقلب اللي انا بكوي بيها باللي هي الصغننة دي. والحاجة التانية دي اللي انا بنزل بيها على الشيش وعلى الازاز وعلى الحاجات اللي هي محتاجة ادخل بيها ايدي، زي الدفاية، زي اللي هي بتاعت الخداديات، بستعملها في اي حاجة.
ولو عايزه انشف عشان زي ما انتم شايفين الوبر ده بيمتص اكتر من الفوطه اللي هي التانية، عندي زيها قطعه تاني اللي انا ممكن احطها للازاز اهي هوريها لكم. يعني ممكن استعمل الازاز فوط او اللي هي ام شراشيب دي، او استعمل للارضيات ام شراشيب او ام فوط حسب ما انا عايزه. انتوا طبعا سامعين دلوقتي درجه غليان الميه زي ما انتوا شايفينها، وان شاء الله اول ما تسخن هنشوفها. وهركب بقى دلوقتي دي في قلب دي زي ما انتوا شايفينها. انا بحط دي كده اهو. ليه بقى؟ انا هقول لكم ليه. علشان انا لما بركب الايد ببدأ احطها في المكان اللي انتوا شايفينه ده اهو. اهو كده انا ركبتها علشان لما اسيب المسدس بتاعي اسيبه متعلق على الحامل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا عايزه لو انتي واقفه على كرسي فعلي العمود ده. لو انتي بتستعملي حاجه انتريه خليها في المستوى اللي هو المتوسط ده. لو انتي فوق في المطبخ وبتنضفي زي ما انا قلت لكم التحف اللي بتبقى فوق او الحاجات الزينه اللي احنا حاطينها على المطبخ، فانا بعلي السمك وبعد ما بنقف فوق على الرخامه بنبدا بقى اجيبها وامسح بيها. وخلاص اهي بدات تسخن وهوريكم قوه الدفع بتاعتها. بسم الله ما شاء الله قد ايه اهو يا حبايبي. بصوا باسهل طريقه بيتشال الشعر والوبر قد ايه قد ايه هي نفعاني في السجاجيد. لو كنت مثلا بغسل السجاد كل شهرين كل 3، لا دلوقتي انا اول باول بعالج الفتل الشراشيب الوبر بلمعها. بصوا قد ايه الحاجات اللي هي مطلعه. طبعا ده شعر، ده غير انها ساعات بتبقى مطلعه لي الشعر بتاع السجاد، لان انتوا عارفين ان 3/4 السجاد بتاعي شعر. فمش مشكله بقى طبعا طالما عندي مساعدة المكنسة فهتطلع كل ده. فمعلش انا سايبالكم المنظر كده بس علشان تشوفوا هي بتطلعه ازاي بكل سهولة. مجرد ان انا هشطفها دلوقتي ترجع تاني كأنها لسه جديدة. يعني ما تقلقوش من المنظر، انا بوريكم. ومعلش اعذروني انا ما بحبش اجيب لكم حاجة مش نظيفة بس معلش يا حبايبي عشان تشوفوا احنا ازاي بكل سهولة بنطلع اللي فيها اهو من غير اي مجهود ومن غير اي تعب. وتعالوا بقى اوريكم خلاص كده المكنسة بتاعتنا سخنت عملت ايه اهو يا حبايب قلبي. ادتني كده اللون الاخضر زي ما انتوا شايفين. يبقى الاحمر ده اللي هو بشغل منه ويتفق معاها الاخضر. طالما الاخضر يعني معناها وصلت لقمة الغليان. طب هبدأ اوريكم بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. عايزاكم بقى تشوفوا البخار. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين بقى قد ايه وبيوصل قد ايه اهو. شايفين يا حبايبي؟ طب تعالوا اوريكم بقى على الانتريه مثلا اهو. بصوا اهو. شايفين بقى عاملين زي اللي بنحضر بقى طاقية الاخفاء اهو. هاي يا حبايبي اهو. بصوا بقى بتلمع الحاجة ازاي. وزي ما قلت مش معنى انها مكنسة ومش معنى انها غالية ومش معنى انها امكانياتها كده ان انا ممكن لو في بقعة في المفرش بتاعي او في الانتريه بتاعي ان هو هينضفها لي. لو الانتريه فيه تراب عمره ما هينضفها لي. لازم أن يكون هو نضيف او بقعة او اي حاجة ماشي. فانا هبدأ المع بيه كده قدامكم زي ما انتوا شايفينه اهو. انا حتى كده بس عايزه اوريكم نسبه البخار قد ايه، وعايزه اوريكم يعني ايه نظافه ويعني ايه تعقيم. طبعا بس انا عايزاكم تلاحظوا الفرق. يعني انتوا شايفين الانتريه بيطلع دخان، يعني هو نضف لي من تحت. لو كان في تحته تراب او حاجه كان هيعمل لي بقع ورطوش ان تحت التراب ده عمل حاجه مش نظيفه.
وانتظروني شوفوا عايزيني انضف لكم بانهي مكنسه 5 ولا 10، وعايزيني ابدا لكم بايه وهنعمل بيها ايه، وان شاء الله واحنا مع بعض وفي الروتينات. والى اللقاء في فيديو اخر، وتكونوا استفدتوا ان شاء الله بالفيديو بتاع النهارده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.